عبد الله بن مسعود رضي الله عنه حديثنا حدث عن النبي صلى الله عليه وسلم عن نفسه قال ان من يرى ظهره كانه قال تحت جبل يخاف يماري فقال لي هكذا فله شيء يدرك به ثم قال الله ارفع بتوبه العبد من رجل نزل منزلا به مهلكه الله ورحلته عليه طعام شرابي سركي ودشي وديك بيدات وقد ذهبت راحلته حتى اذا اشتد عبتند गर्मी पे ज्यादा से माशाअल्लाह स्तड़ी कोई अर्जो इला मकानी फरजा फना मनवत सरे पोरता का राहिला वसरा देखिए बदे राहिला मुंतल तुमरा खुशाल दे अल्लाह दा मुसलमान पर तौबा दे नजात खुशाली की शाबा तमा वबाद वजलना मशौकार को सनत हदना वजबरना वरगना सनत الحارث وقال شوبه مسلمنا مشهد ابراهيم بن الحارث بن سويد وقال رواه حدثنا مشهد وبرنا ناصر عبد الله بن ابراهيم بن الحارث بن سويد عبد الله رضي الله عنه وبه قال حدثنا قال كنا حبار قالنا حبار قالنا نصر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال حدثنا ابو هريره قالنا حبار قالنا نصر رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله امر بتوبه عبد من احدكم سبعه على غيره ومن اظنه برجل يقفنا كروتي وقد ادله او اخرك في ارض فلات تقدیر بگیو باسا سقطا نا وقبل اخواقی شویمونی اخمونی او پرکڑی پا سحرا کلی پاگ مندلو باندے دومرا خوشحال شہدہ پتوبہ دومرا خوشحالی گی ہاں باب اللہ جا شکر ارنے ما بخاری چلے ادا فکر ادکے کہ پخی طرف ادش و دعاو کا دے مناسبت دے ہاں وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام بن يوسف قال اخبرنا محمد بن زيد عن عائشة رضي الله عنها قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل 12 ركعات فاذا قال عبد رسول الله ركعتين خفيفتين ثم قضى على شيء من حتى يجي المؤذن ويؤذنه اولاد مناسبت پخی طرف سملا اوپر کی طرف تسمل دعا بکے اس پراشی بالحدیث کی شابہ باب اذا قال طاهر وفضله موجودگی کہ نو اوتر جو دشا فخي طرف سمنا ودعاء کا شابا وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا مطر قال سمعت من صلى الله عليه وسلم وبيت قال ابن براء عازم رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا اعتدى فضجاك فتوضا وزوج رسالة ثم رجع على شرك الايمن وقال اللهم صل على وجهك وفوز امرك واليد ظهرك رحمة ورحمة اليك لا من جاء ولا من جاء منك الا اليك وانت بكتابك الذي انزلت وبيك الذي ارسلت فان كنت على الفتن وجهك اخر بعد كل ما قل استذكرون ما يدوم دوباره تمام عليكم ما برسولك الذي ارسلت قال لا وبنبيك الذي ارسلت خبر میں کڑے لگولے روایت بالمعنى کی شابہ وما يقول اذا لما اراد ان ينوم وبه قال عن ابي سعيد قال سفيان بن مالك بن ابي حيان رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا وإذا فرج قال باسمك موت وحيا واذا قام قال الحمد لله اذا حنا وما ابدا نبيه النشور وبه قال حدثنا سعيد بن ابي محمد بن قال رسول الله النبي صلى الله عليه وسلم بن عازب رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم امر رجلا حقا وقال وقال شبه قال ابو اسحاق بن ثاني بن عازب رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم وصل رجل قال اذا اردت وضع فقال اللهم اسلم نفسي لك وقوت امرك ووجهت وجهي لك والجد وظهري اليك رغبة ورهبة اليك لا من جاء ولا من جاء مني الا اليك ومثل الكتاب الذي انزلته من نبيك الذي ارسلته فان كنت متعلق الفطرة فوضع الذي تحت الخد اليمنى ويقين خلاص كده دیکھیں پیدا یوم ویسر چرشی دویما پیدا پکیدے کہ سڑی لاستڑی شی دراوی شی اور خوب بنا کے شابت وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا ابو عبد الله بن كثير بن عن بعين وجبر رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا خدم الضجع من الوضاء يوضع خدي ثم يقول الله باسمك موت وحي ويتسلك قال الحمد لله الذي احنا وضع ابدا نوريه النشور باب النوم على الشق الايمن وقت زجاء على الشق الايمن على اسم لا استوى اس کو دکیدر پخی طرف دی قبلے تمہارے مخشی ہاں وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا ابن وهب بن زياد قال حدثنا ابن مسيب قال حدثنا ابي عبد الله بن عبد رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا وجد فرشنا وعلى شق الايمن ثم قال اللهم صل على سيدنا وجهك وجهك وفوز امرك وجهك ظهرك رغبة ورهبة اليك لا من جاء ولا من جاء منك الا اليك ومثل بكتابك الذي انزلت وبيك الذي ارسلت وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رحمة الله تحت الذي قال الفطرة قال ابو عبد الله استرابهم رحمنا كيدتا رهبة يرى اللہ تعالی یری گما اس طرح ابوهم قرآن شریف کے راضی کدر راضی جانا ماخوذ رحمتنا خو مبالغہ دا ملکوت ملک کوئی کہ پہ مبالغہ پر ملک دو رحبوت دیرا یارا لکہ رحبوت الخیر من رحبوت دیرا دا رحب نلیرا بیتا دفع دا مذرت اولاوی دا جلد منفعات نکن یا ترحبو چی سڑی وادی دا بہتر دا جرحم فرحم بعد میں جاتے پیسے در قوما او یاد وقت ہوتا کہ دونوں بدے تابع نشی او کوئی سپیڑا دیو پاسے منڈا بکار نجی
شوار بسيشان باب الدعاء عند ومن الليل. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا ابن مدينة سفيان عن سلمان عن قريب عن ابن عباس رضي الله عنه قال بيت عند ميمونة وقال النبي صلى الله عليه وسلم على ويديه ابنما ثم قام فتبت رشنا قال فتوضا بين وزنين لم يكن وقد بلغ فصلى فقلت فتمطيت كان لا يرى اني كنت انقيه فتوضأت مقام يصلي فقمت عن يساري فقد بأذني فإذ دارني عن يميني فقد dan me frusto ko ugat meka karahiyat an yara cuma nabi ni pegambar mubarak asena ma yudasha yudasu kam ya barata nawi karahiyat an yara anni kuntu anqihi abqihi dwara riwayat bakira galidi fadi wajah darusto shoma kunnu anqihi jadala pegambar mubarak na mezan sata या अरबती हजार में तिरुस्तों का जमा उन भी नहीं कभी आता हो 10 हुक्म क्या बात लगना चाहिए शाबाश है فتواصل مقام يصلي بخطوة عن يساري بأخذ نبي ذنب داران النبي فتام صلاة وزرة 10 ركعات ثم تجاهنا محلنا وكان إذا نام بابنا بلا النبي صلى الله عليه وسلم ولم يتوضأ وكان في دعاء الله وجعل في قلبي نور في بصري نور في سمعي نور وعن يميني نور ويساري نور وفوقي نور وتحت نور وأمامي نور وخلفي نور وجعلني نور قال قل ابن وسبب بالتابوت الإنسان وجود دوي هو الإنسان وجود كذي سمع شوا قلب شودا شابتي ولكن رجل من ولد عباس فحدثني به فذكر رسولي ولحم ودم وشاري وبشر وذكر حسنتين وبه قال حدثني عبد الله بن محمد قال رسول الله قال رسول الله النبي صلى الله عليه وسلم ابن عباس رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا قام يتهجد الوجود خوب پر خوض المراد العبادت كلها قال اللهم لك الحمد انت نور السماوات والارض وما بينهما ولك الحمد انت قيم السماوات والارض وما بينهما ولك الحمد انت الحق منور ذها ويقارك حق وجنة حق النار حق وساعة حق النبي حق محمد حق الله ولك صلى الله عليه وسلم حق اللهم لك اسلمت عليك توكلت بك امنت اليك انبت بك خاطبت اليك حاكمت فاقبل لي ما قدمت وما اخرت وما اسررت وما اعلنت انت المقدم مرتبه جلوجته وانت المؤمن رزقك ذلك لا اله الا انت لا اله غيرك باب التسبيح والتكبير عند المنام وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن الحكم عن ابن ابي هريره عبد الرحمن عن علي رضي الله تعالى عنه ان فاطمه اشتكت ما تلقى في يدها من الرحى بيشر الله تقول بها شيء فاتت النبي صلى الله عليه وسلم تسأله غالبا تمدري كلمة فلم تجد فذكر ذلك لعائشة فلما جاءت فقال فجاءنا وقد أخذنا مزاجنا وذهبت أقوم فقال ما كان مجلس بيننا وحتى وجدت ولقد بيانا تدري فقال لا أدلكم على ما هو خير لكم من خادم زاويتما إلى فراشكما وقدتما مضاجعكما فكبر 33 وسبح 33 واحملها 33 فهذا خير لكما من خادم څنګه خیر دی یو معنا دا چې د خادم آزادولو نه دي ثواب زیات دی یا دا چې په خادم در کم ته خوشالېږي د دې اجر کې الله خیرت کې درکوي د هغې خوشالۍ نه زیاته خوشالي به راشي وعن شعبة عن خالد عن ابن سيرين قال التسبيح 34 باب التعوذ والقراءة عند النوم وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب قال اخبرني عوات عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان اذا اخذ ملجأ نفث بيده فقرأ بالمعوذات ومصحبه ما جسده باب به قال حدثنا والبسيط مولانا وبه حدثنا باب فصل لخان والبسيشان وبه قال حدثنا حضر بن زفر بن عاصم قال حدثنا عبيد الله بن عمر قال حدثنا زيد بن ابي سعيد البخاري عن ابي هريره رضي الله عنه قال باب التعوذ عند المنام اگر تسبيح اور تکبیر تبسمه تعوذ شابس یہاں اذا واحدكم الى فراشه فلينقذ راسه بذلك الجانب بين ولا يدري ما حرف وعليه ثم يقول بسم الله ربي وصوت جميع وذكر فهو ان امسك نفسي فرحمه وان الله رحمه بمن رحمه بصالح النبي وزمد واسماعيل بن زكريا وبالله قال بشر وبالله سيدنا ابي هريره رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم ورواه مالك بن جلال عن النبي صلى الله عليه وسلم وابو دعاء نصف الليل وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال مالك بن مشان النبي عبد الله الى غري وابي سلمة بن عبد الرحمن النبي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ربنا تبارك وتعالى كل الذين الى سماء الدنيا حين يقاتل الى ما يقول ما يقول ما سيقول له وما يسكن بوقته وما يستغفر لبر له باب الدعاء عند الخلاء وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله شعبة عبد الله بن مسلم بن مالك رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم دخل الخلاء قال اللهم اني اعوذ بك من الخبث والخبائث وما يقول اذا اصبح به قال انا مسلم قال انا يزيد بن سليم قال انا حسين قال انا عبد الله بن مريثة عن بشير بن كعب الشداد انه سمع رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال سيدنا سبحان اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا لا اعرف وعدك فستعطوا
ابو لك بنعمتك علي وابو لك بذنب فاغفر لي من ولا استغفار ویلو شابته اعوذ بك من شر ما صنعت اذا قال حين يمسي وما تدخل الجنه وكان من اهل الجنه اذا قال حين يسبه وما تبدو به مثله. وبه قال حدثنا ابو نعيم قال رسول الله الملك نوما بن حراش بن حزيبه رضي الله عنه وعنه كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا قال انما قال بسم الله اللهم اموت وحي يستقبل من ملائكه والحمد لله احيانا بعد ما افاتنا وليه النشور. نوم اخو الموت شابته. وبه قال حدثنا عبد الله بن حمد المنصور بن حراش بن حزيبه بن حرير ابي ذر رضي الله عنه وعنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا رمضه من الليل قال اللهم بسم الله اموت وحي يستقبل قال الحمد لله احيانا بعد ما افاتنا وليه النشور. باب الدعاء في الصلاه. وبه قال حدثنا عبد الله بن سعد قال سمع قال يزيد بن بالخير عن عبد الله بن عمرو بن ابي بكر الصديق رضي الله عنه انه قال النبي صلى الله عليه وسلم من دعاء ودعو به في صلاته قال اللهم اني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب الا انت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني انك انت الغفور الرحيم. وقال عمرو بن حازم يزيد عن بالخير انه سمع عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال بكر النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا علي قال حدثنا مالك بن سعيد قال حدثنا هشام وقال ابي عائشه رضي الله عنها ولا تجهر بالصلاه ولا تخافت وانذرت بالدعاء. وبه قال حدثنا عقبه بن ابي شيبه قال حدثنا جرير ومصعب بن عبد الله رضي الله عنه قال كنا نقول بصلاه السلام على الله السلام على قرآن قال النبي صلى الله عليه وسلم ان الله وسلامه. فاذا قال احدكم بصلاه فليقل التحيات لله الى الصالحين واذا قال صلوا كل عبد لله بالصلاه والحمد لله نشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله ثم يتخيرون السماء ما شاء. باب الدعاء بعد الصلاة. وبه قال حدثنا زمان يزيد قال أخبرنا وقال وسمعنا عن سمين النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه قال قالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذهب أهل الوصول بالدرجات والنعيم من مقيم قال كيف ذاك؟ قالوا صلوا كما صلينا وجاهدوا كما جاهدنا وأنفقوا من فضول أموالهم وليس لنا أموال. قال فلا أخبركم من تدركون من كان قبلكم وتسبقون ما جاءكم ولا يأتي أحد مثل ما جئتم إلا من جاء بمثله تسبحون بذكر كل سورة عشرا وتحمدون عشرا وتكبرون عشرا. تابع عبد الله بن عمر عن سمين وروى ابن عجلان عن سمين ورجاء بن حميد وروى جرير بن العزيز بن رفيع عن أبي صالح عن أبي الدرداء رضي الله عنه وروى صلى النبي عليه رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال جرير ومسعود ومسلم بن رافع وعن وراج والمغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال خرجت بالمغيرة إلى معاوية النبي سفيان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول بدبر صلاة إذا سلم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع الجد منك الجد. وقال شعبة المسعود سمعت المسيبة فبقول الله تعالى وصل عليهم ومن خص أخاه بالدعاء ومن خص أخاه بالدعاء وقالنا نبي وبلك نوم جوال إفتاء قال أبو موسى رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله بن النبي عبد الله بن عبد الله بن قيس ذكره. وبه قال حدثنا مسدد قال عن يزيد النبي وبن ولا سلمة قال حدثنا سلمة بن الأكوع رضي الله عنه قال خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم إلى قبر قال رجل قوم يعمر لو أسمعنا من هنا يأتيك فرد يحدث بهم يذكر بالله لولا الله ما هدينا وذكر شيئا غير هذا ولكن المحمد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم على زيد حرام بن الأكوع قال يرحمه الله وقال رجل قوم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما صاحب القوم وقتلوا قوسبا من مكان يسيب النصيب ماتا فلما امسى وقتلنا مقتتلة وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم على اي شيء تقيدون وقال لا حمر من سيد فقال اهلكم ابي وكسر وقال الدنيا نبي الله صلى الله عليه وسلم الا نهلكم ابي ونقصر وقال متاكا. وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا شعبة من هو ابن مرة قال سمعت ابن ابي ويقول كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا انتهى من صدقه قال اللهم صل على ال فلان اللهم صل على ال ابي. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال انا سفيان عن ابي سفيان قال سمعت جرير قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الا تريحون من ذي الخرج ونصف قال يعبدون يوسف الكعبه اليمانيه. قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ان وصف في سري فقال اللهم ثبت وجه الهدي اليمانيه. قال فخرجت ب50 من احمد بن قال ربما قال سفيان وضربت بعصبه من غير ثم أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أتيتك حتى تركت من الجبل الأجربي فدعاني أحمد وحيدا. أبي قال حدثنا سعيد بن ربيع قال رسول قال سمعت أنس رضي الله عنه وقال قد مسلم النبي صلى الله عليه وسلم خادمك قال اللهم اكرم على ولده وبارك له بما أعطيته. وبه قال حدثني وقال النبي صلى الله عليه وسلم عبيد عن هشام عن أبي عائشة رضي الله عنها وقال مع النبي صلى الله عليه وسلم رجل يمر بالمسجد فقال رحمه الله لقد أذكرني كذا وكذا أيضا أسقطها رحمه الله للمناسبة أسقطها لما ساق الكل منسوخ التلاوتها. وبه قال حدثنا حفص وعمر قال انا شهود قال بن سليمان عن ابي هريره عبد الله رضي الله عنه قال قسم النبي صلى الله عليه وسلم قسم على رجل نادي لم يسود المولد به وجه الله فاخبرت النبي صلى الله عليه وسلم ان رايت الغداء في وجهه وقال يرحم الله وسوء وما يدرى من السجن من الدعاء. وبه قال حدثنا غير اختياري غير پیغمبر مبارک ہوئے دعا کو سجا وقصدن سجع من جوڑے ولے یو خدای الفاظ او تخیار معنا ته خیال نه او بل دا چې مقصود د الله نه غوښتل دي مقصود یو فصیح بلیغ کلام راوړل او یا ریا د داسې الفاظ هم جوړول شي.
وبه قال حدثنا يحيى بن محمد بن سكن قال حدثنا حبان بن نافع قال حدثنا هارون بن بكر قال حدثنا زبير بن خالد عن ابن عباس رضي الله عنهما قال حدثنا الناس كل جماعه مرة وإن أبيت مرتين وإن أكثرت فثلاث مرات ولا تجيب الناس هذه القرآن ولا ألفينك تنزل قومهم بحديث حديث فتنقص فتبقوا عليهم حديثهم وتمن لهم ولكن أنسوا بين مولود بحدثهم وهم يشتهونه. وتوجه وتواعي وانظر السجع من الدعاء فاجتنبوا فإني عهدت رسولهم ولا يفعلون إلا ذلك لا يفعلون نبيكم إلا ذلك مگر عدم السجع ويشبه بين القتل لا يفعلون ذلك سجع وقصنا السجع غير اختياري مستثنى الإمام. باب الرياض المسألة قصدك جل ما سوى والله يقين ساعتا ولي لا الله تعالى سمجبور قول شوني تجستا دعا قبول وبه قال حدثنا مسلم قال عن اسماعيل قال اخبرنا ابن الجزر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا احدكم من يقبل المساله ولا يقولن الله ان شئت فاغفر منه ولا مستكر له. وبه قال حدثنا عبد الله بن سلام مالك بن سنان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يقول أحدكم اللهم اغفر لي إن شئت اللهم ارحمني إن شئت لأهل المسجد وإنه لا فكر له. باب يستجاب للعبد مالك جاء في أجل. وبه قال حدثنا عبد الله بن قال أخبرنا مالك بن شهاب وعبيد المولى بن أزرع عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يستجاب لأحدكم مالك أجل يقول وهذا قبليته مختلفة نفسه قال يتصل فارق ذلك عاجلا قال ما عجلك آجلا قال بداغيك خير لي لا غير بيفتح كيف قال بداغيك خير لي تقناه بين ولدك بل مصيبة بلدك او كان بين الآخرة لو سألتي فدا وجد وانا قدري والله کوئی تنبويږي فعاقبت الله خبردار دی ورپسې شاه باب رفع الايدي في الدعاء وقال ابو موسى رضي الله عنه کله کله پیغمبر مبارک رفع کامله کړی دی کله باران استسقاء وغيره يعني عامة وعيدة رسيوة والبسيط عام. وقال ابن موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم ورفعه ورأيت بياض يبطي وقال ابن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم يديه الله وإني أبرأ إليك مما صنع خالد. وقال الوزير أحد وحده جبل أن يحمي سعيد وشريك الباع أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم رفع يديه حتى رأيت بياض يبطيه. باب الدعاء غير مستقبل القبلة. وبه قال حدثني محمد بن قال أبو عمر قال أنس رضي الله عنه يخطب يوم الجمعة فقام رجل فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم الله يسقينا فتغيبت السماء وقدرنا حتى ما كان الرجل يسري إلى منزله فقام ذلك الرجل وغيره فقال الله يسري فقد غلبنا فقال الله حوالينا ولا علينا. وجعل الصحابة تدخلوا حول المدينة ولا ينكر أهل المدينة. باب الدعاء مستقبل القبلة. وبه قال حدثنا مصر إسماعيل قال له حدثنا أبو يحيى بن عبد الله بن زيد رضي الله عنه قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى هذا المصلى يستسقي فدعا فاستسقى ثم استقبل القبلة وحول وقلب رداءه. باب دعوة النبي صلى الله عليه وسلم قال بدون النوم وبكثرة الماء. وبه قال حدثنا عبد الله بن أبي الأسود قال لنا حربي بن عمر قال لنا شعبة قال أنس رضي الله عنه قال ما جاء أمي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قل الله له قال اللهم اغفر ما له باب الدعاء عند الكرب. وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا هشام قال حدثنا قتادة بن عوات عن ابن عباس رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو عند الكرب لا اله الا الله العظيم الحليم لا اله الا رب السماوات والارض ورب العرش العظيم. وبه قال حدثنا مسلم قال عن هشام بن عبد الله قال النبي عليه ابن عباس رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول عند الكرب لا اله الا الله العظيم الحليم لا اله الا رب العرش العظيم لا اله الا رب السماوات ورب الارض ورب العرش العظيم. وقال ومن حدثنا شعبة قال مثله او التعوذ من جد البلاء. وبه قال حدثنا جهد البلاء طاقت آزمائش سخت جهد مصیبت آزمائش بخششہ بدے. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال سفيان قال حدثني سفيان النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعوذ من جهد البلاء وذلك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. قال سفيان الحديث الصلاة يوم فكمان الزيادة كم يوليها لا أدري يدهن يا باب دعاء النبي صلى الله عليه وسلم ورفقنا على رفيق الأعلان الله المراد او دا الله فرشتي
تیم دې مراد دي شبا به قال حدثنا سعيد بن عفان قال حدثنا قال يقول ابن شهاب بن سعيد المصري وروى ابن زبير بن جابر ان عائشة رضي الله عنها قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول وصحيحون لم يقبل النبي قط حتى يروى ما قد من جلد ثم يخير فلما نزل به ورسول على بعضهم وشي عليه سعادة بابا وبشر بصره الى سقف ثم قال اللهم رفق على كل لا يقدرنا والد انه الحديث الذي كان يحدثه وهو صحيح قلت فكان تلك اخر كلمة تكلم به اللهم رفيق الاعلى باب الدعاء بالقول والحياة وبه قال حدثنا مسدد قال لا يعلم سبحان القيس قال قال لولا ان رسول الله صلى الله عليه وسلم انه بالقول لا دعوت به وبه قال حدثني محمد بن المثنى قال ان اسماعيل قال حدثني قيس قال حدثت خبابا وقريت وسبعا في بدر فسمعت يقول لو ان النبي صلى الله عليه وسلم انا اين دعوت بالقول لا دعوت به وبه قال حدثني ابن سلام قال ان ابن وليد عبد العزيز بن سعيد رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يتمنى ان احدكم ودرد من نذر به فان كان لابد متمنى للموت فله اللهم حين كانت الحياه خيرا لي وتوفني اذا كانت الوفاه خيرا لي باب الدعاء للصبيان بالبركه ومسح المسيح وقال ابو موسى رضي الله عنه ولد لي غلام مدعو النبي صلى الله عليه وسلم بالبركه وبه قال حدثنا قتيبة بن مسلم قال احد من رجال بن عبد الرحمن قال ابو عبد الله قال جاءت مجاهد قال سبت صاحب ابن زيد يقول ذهبت بخالتي الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله ان ابن اختي وجيع ومسح راسي ولا ثبت ودعاني بالبركه ثم توضا فشربت من وضوئه ثم قلت قلب داري فنظرت الى خاتمه بين كتفيه مثل زر الحاجه لا رد من زر وبه حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا ابن وهب قال حدثنا سعيد بن ابي ايوب عن ابي قيل انه كان يخرج به جده عبد الله بن هشام من السوق الى السوق ويبتلي الطعام فيلقاه ابن زبير وابن عمر ويقولان اشرك لهم شريكا كنبيلة قد دعا لك بالبركه ويشركهم فربما اصاب الراحله كما هي وربار بيوبر كما هي مبالغه ندى ويبعث بها الى المنزل وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا ابراهيم بن سالم عن صالح بن كيسان عن ابن شهاب قال اخبرني محمود بن ربيع وهو الذي مجر رسول الله صلى الله عليه وسلم بوجهه وهو غلام ببنيه او دعاء مذكر ايه مناسبة شو وبه قال حدثنا عبدان قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا هشام بن عروة عن ابي عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يؤتى بالسباع فيدعو لهم ذي مناسبة شو وأوتي بسبيل فمال على ثوبه فدعا بماء فأتبعه الماء ولم يغسله قصد شديد إلى ذكر نوت اتباع خديته وجدون واره يا غموتي هذا خد مشي أغي بوري تابعي وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرنا عبد الله بن ثعلبة قال أخبرني عبد الله بن ثعلبة بن سعيد وكان رسول قد مسى عنه عليه أنه رأى سعد بن أبي وقاص يوتر بركعة باب الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم.